بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أعزائي وأحبابي المشتركين في قناة المستر سبورتس، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. سريعا وبعد دقايق أو بعد ساعة من دلوقتي هيكون مباراة للنادي الأهلي، النادي الأهلي العريق والنادي الأهلي الكبير جدا بجماهيره وبنجومه وبكل حاجة، مع اتحاد جدة السعودي في كأس العالم للأندية. مباراة خارج التوقعات تماما. المعظم او كل الناس بتبص لها على انها خارج التوقعات تماما ومحدش يقدر يتوقع فيها، ولكن كل مباراة بيبقى لها ظروف، وكل مباراة بيبقى لها شكل معين بتمشي عليه. مباراة النادي الاهلي واتحاد جدة النهارده من وجهة نظري بقول ان النادي الاهلي لو عدى اول نص ساعة النهارده في المباراة بدون ما يدخل مرماه هدف، كده هيبقى انجاز عظيم جدا للنادي الاهلي، وممكن ان شاء الله ان احنا نقدر ان احنا يعني ايه ما نتغلبش. مش هقول مثلا هنفوز وسكور وكده، لا. النادي الاهلي النهارده مقومات، كل المقومات النهارده مع اتحاد جده بالفوز. نادي اتحاد جده موجود معاه مجموعه من الفراوده ومجموعه من اللعيبه، سواء كان في خط الدفاع او في نص الملعب او الفراوده قدام، يعني حاجه كده يعني ما شاء الله. وشفناهم في الماتش الاخير مع اوكلاند سيتي كان الوضع عامل ازاي. والنادي الاهلي، واحنا كمشجعين للنادي الاهلي لازم نعترف ان احنا عندنا مشاكل في فرقه النادي الاهلي في الدفاع، مشاكل كبيره جدا في النادي الاهلي، في فرقه النادي الاهلي، سواء كان من ياسر ابراهيم او سواء كان من رامي ربيعه او سواء كان من محمد عبد المنعم اللي كان يعتبر احسن مدافع في مصر. والفترة الأخيرة بكل الظروف اللي حصلت والحاجات اللي حصلت له في آخر فترة، وأصبح محمد عبد المنعم مشتت ذهنيا. محمد عبد المنعم مش ضعيف فنيا، لا اطلاقا. انما محمد عبد المنعم، يعني انا بتكلم مع بعض الناس في القصه ديت النهارده، بنقول ان محمد عبد المنعم عنده امكانيات فنيه عاليه جدا، بس محمد عبد المنعم النهارده الايام دي مشتت ذهنيا. راجل بيتكلم في تجديد، وراجل بيتكلم في انه عايز يمشي، وراجل بيكتب على الانستجرام، وراجل بيتكلم هنا، وفي حوارات عمرنا يعني ما حصلتش قبل كده مع اي لعيب من النادي الاهلي. فان شاء الله ربنا يسهل خير ان شاء الله. وطبعا انا بتمنى الفوز للنادي الاهلي، وكل الشعب يعني كل الجماهير المصريه والعربيه بتتمنى الفوز للنادي الاهلي. لكن كل حاجه ولها مقومات يا جماعه، وكل حاجه ولها معطيات. المعطيات عندنا اقل بكتير جدا من اتحاد جده. صاحبه الارض والجمهور اللي اتوقع النهارده واحنا بنتكلم قبل الماتش بساعه ان هيكون في عدد جماهيري من الجماهير السعوديه بشكل يعني غير مسبوق. طبعا حصل توترات بين الجماهير في الفتره اللي فاتت، من جماهير النادي الاهلي من ناحيه، وجماهير اتحاد جده من ناحيه، كل مجموعه جماهير بقى بدات تتكلم وبدات تقول. لكن هيكون في زخم جماهيري وزخم اعلامي وتحفز وتحمل، يعني هيكون الموضوع مش زي ما ناس كتير متوقعه. يعني ناس كتير بتقول لا اصل الاهلي هيفوز 3، الاهلي هيفوز 4، لا الموضوع مش بالسهوله دي خالص. انت تتكلم في فوز الاهلي ب3 وب4 وب5 وب6 وكده مع اي فرقه تانية، انما مش مع الاتحاد، مش مع نجوم اللي موجودين في الاتحاد، مش مع الاتحاد اللي بيلعب في بلده، مش مع الاتحاد اللي بينظم السعوديه اللي بتنظم كاس العالم يعتبر لاول مره وعلى ارضها، والممثل بتاعها اللي هو المفروض ان هو يكمل. فالموضوع بالنسبه لهم مش هيبقى سهل يعني زي ما احنا متخيلين بالشكل ده يعني. وفي الوقت ان احنا عندنا في نقص فني بتوترات غريبه بتحصل للاعيبه، فمحدش يسرح بخياله ويقول ان النادي الاهلي ممكن ان هو يعني يفوز بسكور. يعني احنا نعدي اول نص ساعه ان شاء الله تمام كده، نقفل نظبط الدنيا. بعد النص ساعه ممكن هم يحصل عليهم ضغط نفسي. الضغط ده بقى احنا ممكن نستغل الضغط ده في ان احنا نهاجم، ولو ربنا اراد واحرزنا ممكن هيكون كل الاهداف اللي ممكن تيجي، او لو جبنا اهداف هتبقى من مرتدات، مش هتبقى فنيات، لان هم هيبقوا مقفلين جدا جدا. المدرب بتاعهم مدرب قوي جدا، ومدرب عارف يعني ايه ملعب، وعارف يعني ايه بطولة، وعارف يعني ايه جماهير، وعارف بيعمل ايه. فاحنا بنتمنى من النادي الاهلي ان هو لاعيبه النادي الاهلي ان هي يكون بالها طويل، تكون ما عندهاش توترات، ما يكونوش تحت ضغط. نحاول ان احنا
برضو نعدي اول نص ساعه بدون ما يجي فينا اهداف. لو حصل كده ان شاء الله بامر الله نتفائل خير النادي الاهلي. بالنسبه لتشكيل النادي الاهلي اللي نزل من شويه، بيحرس طبعا حراسه مرمى النادي الاهلي محمد الشناوي. خط الظهر من اليمين الشمال موجود محمد هاني النهارده بيشارك في خط الظهر، مع جنبه ياسر ابراهيم ومحمد عبد المنعم وعلي معلول. محمد عبد المنعم اللي انا عن نفسي يعني لو رامي لعب مكان محمد عبد المنعم ممكن يكون يعني ذهنيا اصفى شويه محمد عبد المنعم. يبقى محمد الشناوي على يمينه محمد هاني، قدامه ياسر ابراهيم ومحمد عبد المنعم، على شماله علي معلول. في نص ملعب النهارده مروان عطيه وامام عاشور. والمفاجاه النهارده اللي عملها مدرب النادي الاهلي ان هو نزل كوكا بدل من ديانج. يعني ديانج النهارده باص، النهارده مش هيبدا المباراه. قدام في بيرستاو وكهربا وحسين الشحات. يبقى مجموعه اللعيبه ديت هو يعتبر يعني هو ايه من افضل اللعيبه فنيا اللي ممكن يعتمد عليهم المدرب في ماتش زي ده. طبعا كل الناس كانت متوقعه ان ديانج هيبدا، لكن ديانج ما بداش النهارده وبدا بكوكا. ونتمنى ان كوكا نفسيا يكون مؤهل المباراه ديت، لان المباراه ديت هيبقى عليها ضغط نفسي كبير جدا. المباراه دي محتاجه خبره، محتاجه حد ان هو يكون عنده حنكه في اداره المباراه نفسيا. لعيب لسه صغير هينزل في وسط جماهير كتيره جدا، في بطوله كبيره جدا، في زخم اعلامي وزخم جماهيري ما حصلش قبل كده. فاتمنى ان هو يكون صافي ذهنيا، لان الولد ده عنده امكانيات كبيره جدا ولعيب كبير جدا، بس ما ينحطش تحت ضغط. فنتمنى ان شاء الله الفوز للنادي الاهلي. نتمنى ان احنا نشوف مباراه ممتعه بامر الله. نتمنى ان اول نص ساعه يعدي على خير ان شاء الله. نتمنى اصابتين 3 4 في صفوف اتحاد جده. نتمنى ان احمد حجازي، يعني يا احمد يعني انا بوجه لك، انا المستر ابو ادم بقول لك اهدى شويه علينا، عشان احنا برضو في عيش وملح وعشره. فانت يعني مش لازم ان انت برضو يعني ايه تبقى في ضغط شديد قوي كده يعني. مباراة سعيدة، وإن شاء الله نتقابل بعد المباراة بالتحليل الفني للمباراة. السلام عليكم.